السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عاشق الحمام والطيور. اليوم سأقدم لكم وجبة جيدة للطيور لتساعدهم على التزاوج بسرعة. إنه رخص. إنه جيد جدا للطيور البادجي وجميع الطيور والحمام أيضا. ولكن يجب أن يكون مرة في الأسبوع. سأعطيك مثال. أعطيتهم اليوم الخميس، يجب أن تصبر حتى الخميس القادم كي لا يسبب لهم ذلك بإسهال. وشكرا.